السياسي. اهلين ابو هايل، على راسي حارتك والله. بري عليك، طمني، لقيت شغل هون بلبنان؟ ايه اخي، مستورة والله الحمد لله. لك شنو بعرفك قبضاي وسكري. لا وهنا هاد مو ابو زهير؟ بلا هاد هو. مرحبا عمي ابو زهير. اهلين عمي ابو هايل. لك بري عليك. هلا يا ابو ضاي. هذا مو ابو سعيد هني؟ بلا هاد هو. مرحبا عمي ابو سعيد. وليك ابو عقاب وينه ابو عقاب؟ عقاب هون كمان. مرحبا عمي ابو عقاب. ولك ميت اهلين وسهلين. لك شو هالبلد الغالي هاي لبنان، شنو شفت فيه كل الغوالي. والله لساتك ما شفت شيء، الله وكيلك كل ما مشيت بتفركش باولاد البلد. جرسون، ما معروف حياتك، جيب لي واحد اسبريسو على السريع. الله يخليك. الاخ هاد مو لبناني؟ والله هيك باين. شنو انا اليوم التقيت بثلاثة اربعة لبنانيين، شنو كترانين اللبنانيين بهالبلد مو؟ هيك ابو هايل شو مساوي هالايام؟ والله مترشح على الانتخابات النيابية. هون بلبنان؟ طبعا هون بلبنان. من اي دايرة نازل؟ والله نازل بكسروان، شنو كل تقلي بكسروان. كتير سلمي شو.